السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي يكون فيديو يوم الأحد 24 ديسمبر 2017. اليوم الحمد لله فقت شوية بكري، فقت تقريبا مع 7 ديال الصباح. واخا فقت مع 7 كيجيب لك الله بحال إلا فقتي مع 4 ديال الليل، لأن الظلام بزاف كيبقى داك الظلام حتى كتفوت 8 8 وربع عاد كيبدا يطلع الضو ديال النهار. المهم أنا فقت شوية بكري، واخا بقيت مشغولة مع شي أشياء في الدار ما نُضت. بديت النهار حتى داك ال8. هنايا وجدت القهيوة ديالي وفطرت بشوية ديال الزيتون اللي جبته معايا من المغرب وشوية ديال الزيت البلدية. سبحان الله العظيم ملي كنت صغيرة أنا ما كانش كيعجبني هاد الزيتون هذا اللي محضر بالطريقة التقليدية تمامًا، كان كيعجبني غير هداك الزيتون ديال اللي كيتباع اللي فيه الحرور. ودابا كيف ما كنقولوا كل ما كيزيد الإنسان في السن كل ما الذوق ديالو كيولي تقليدي وقديم، فداك الشي اللي كيوقع. دابا ولا كيعجبني هداك الزيتون بزاف، ولما نمشي للمغرب خصني نجيب منه. ومن بعد وجدت القهيوة ديالي وسخنت واحد الريف ديال الخبز وجلست مع البيسي حتى طلع الضوء ديال النهار. جمعت البيت وغسلت الماينات ديال الفطور، وقلت اليوم غادي نعجن شويه ان شاء الله شويه ديال الخبز ديال المقله. هاد الخبز هذا عامل بحال البطبوط، ولكن حنا في الشمال كنقولوا له الخبز ديال المقله لانه ما كيتنفخش. يقدر يتنفخ في المقله ولكن ماشي ضروري لانه ما كيتعمرش. كناكلوه هكذا في الفطور وشي بعض المرات حتى في الغداء والعشاء. كيطيب طبعا فوق المقله. هنايا استعملت كيلو ديال الدقيق الابيض وتقريبا ربعة او 250 غرام ديال الفينو. عملت ملعقه صغيره ديال الملح، وغنضيف تقريبا ملعقه كبيره ديال السكر. ممكن تستغناو على السكر. شحال هادي طبعا الامهات ديالنا والجدات ديالنا ما كانوش كيستعملوا السكر في المخبوزات، ولكن دابا ولات عاده جاري بها العمل. غنضيف ايضا تقريبا 2 معالق كبار ديال الحليب بودره، ايضا ممكن تستغناو عليه. حتى هو من العادات الجديده اللي ولينا كنستعملوها دائما في المخبوزات وكيعطي واحد الطراوه للخبز. غادي نضيف تقريبا 2 معالق صغار ديال الخميره ديال الخبز، وغادي نضيف شويه ديال الماء سخون باش ندوب به هذيك الخميره، وغنخليها تقريبا واحد الدقيقه غير باش تذوب وما تبقاش محببه. قبل ما نبدا في قبل ما نبدا نضيف الماء لهذا الدقيق هذا. طبعا ممكن تستعملوا الخميره العاديه ديال الخبز. غنخليها كيف ما قلت واحد الدقيقة غير الوقت اللي غتذوب فيه هذيك الحبيبات ديال الخميرة. وغنبدا نضيف الماء دافي بشوية بشوية وانا كنحرك بيدي بالاصابع حتى كنحصل على واحد العجينة. في الاول كنبقاو نضيفوا الماء حتى كنحصلوا على واحد العجينة تكون يعني مجموعة. هنايا كيف ما شفتوا ضفت تقريبا 3 معالق كبار ديال زيت الزيتون. ممكن تضيفوا زيت المائدة او ممكن حتى ما تضيفوش الزيت تماما. كنبقى نضيف الماء حتى كنحصل على واحد العجينة تكون متماسكة، وكنبدا ندلك هاد العجينة هادي وكنضيف الماء بحال العجينة ديال المسمن، العجينة ديال الخبز العادي. كنضيف الماء وانا كنعجن حتى كنحصل على واحد العجينة اللي كتكون لزجة وكتلصق بزاف. كلما كانت العجينة خفيفة كلما كيجي الخبز في النهاية رطب وهشيش، كلما كانت ناشفة وقاصحة كلما الخبز كيجي قاصح في النهاية. هنايا دهنت واحد البول او واحد القدر بشويه ديال زيت الزيتون وعملت فيه العجينه ونخليها تخمر تقريبا واحد الساعه لان دابا البرد. المهم حتى تبان لي ضعف الحجم ديالها. هنايا بغيت نشارك معكم واحد الطريقه لتنظيف هاد الطباصل هادو ديال الفضه. بالنسبه للناس اللي قالوا لي الفضه حرام، طبعا هي الفضه حرام وهادو ماشي ديال الفضه، طبعا هذه غير اسم لانهم كيتشبه الشكل ديالهم كيشبه الفضه كيقولوا لهم الفضه. الفضه غاليه بزاف ومستحيل اننا نلقاو طباصل هكذا ديال الفضه الخالصه، فهادو غير طباصل كيشبهوا الفضه. هنايا التنظيف ديالهم ممكن انا كنت بديت كنغسلهم بالطريقه التقليديه يعني بداك الجيكس الرطب، ولكن تفكرت واحد الفكره قريتها في واحد الكتاب انه ممكن نعملو بابي الومنيوم في واحد بحال هكذا واحد البانيو كبير، نضيفوا له معلقه ديال الصودا معلقه ديال الملح معالق يكونوا كبار شويه، ونعمروا هاد القدر هذا او هاد البول البانيو بالماء دافي.
ونحطو فيه هذاك الطبسيل ديال الفضة بحال هاد الطريقة هادي. كيف ما شفتوا هذا ديجا شوية نقي، لأنني كيف ما قلت لكم بديت كنحكم، ومن بعد قلت نستعمل هاد الطريقة هذه. هي على حسب هاد الماعن هادو واش على حسب النوعية ديالهم. كاينين شي مواعن كتعملوهم في هاد الخليط هذا كيرجعوا كيشعلوا بحال إلا عاد خرجوا من المصنع، ولكن بما أن هادو يعني كنظن فيهم الحديد بزاف، فهي كيف ما كتشوفوا الماء ولا كحل، يعني تحيد واحد القدر كبير من هذاك السواد اللي كان في هادوك الطباسل. هنايا عملت القدر الثاني، ماشي القدر، الطبسيل الثاني. هاد الطباسل هادو اللي شاف الهول أو المشتريات ديالي من المغرب جبتهم معايا من المغرب، هما مستعملين وكانوا موسخين بزاف. فهنايا يعني زالت واحد الطبقة كبيرة، تقريبا واحد 70% من هاديك السواد اللي كان فيهم. فهذه الطريقة اللي بغى يسهل عليه تنظيف الأواني ديال الفضة اللي عنده في الدار، يعني بابي ألومنيوم، ملعقة كبيرة د الصودا وملعقة كبيرة ديال الملح والمدافيح باش اللي كيغطي هذاك الطبسيل. كيف ما كتشوفوا ولاو نقيين، تحيدت منهم واحد الكمية كبيرة من هذاك السواد وكانوا مضببين ولاو كيشعلوا. فهذه فكرة، ودغيا دغيا ماشي شي وقت طويل، مجرد ثواني بسيطة ونحيدوهم ونغسلوهم بالصابون عادي ونحتفظوا بهم. هنايا غنكملوا الخبز ديال البطبوط ديالنا. غنرشد شوية ديال السميدة فوق الطابلة. كيف ما كتشوفوا العجينة ضاعف الحجم ديالها، خليتها تقريبا واحد الساعة. نخويها فوق سطح العمل اللي كيف ما قلت رشيته بشوية ديال السميدة الرقيقة، أو ممكن تستعملوا الفينو. وغنطلق العجينة وغنقسمها على 16 قطعة متساوية، تقريبا 15 16. كنقسم العجينة على جوج، وكل نصف كنقسمو على جوج، وكنبقى نقسم هكذاك باش كيجيوني الكويرات متساويين فحال فحال. في الأخير كنحصل على 15 إلى 16 قطعة متساوية. غادي نشكلهم كرات وغادي نرشهم بالدقيق وغنخليهم يرتاحوا تقريبا واحد 5 ديال الدقائق. ضروري من بعدهم على بعضياتهم لأن العجينة لزجة بزاف ويقدروا يلصقوا في بعضياتهم. هنا غنرش سطح العمل بالسميدة وغنبدا نقرص هاد الخبيزات هادو. انا وجدت الوصله ديال الخبز او واحد القطعه ديال الخشب كبيره وغطيتها بواحد المنديل او دره ديال الكوزينه خاصه ديال الخبز. وغنبدا نقرص هاد الخبيزات هادو، ما نرققهمش بزاف فحال اللي غنعمل البطبوط اللي كيتعمر. غنخليهم شويه اغلاظ، لان هاد الخبز هذا واخا ديال المقله كيجي فحال الخبز اللي كناكلوه في الغداء وفي العشاء. غنرش هذيك القطعه ديال القماش والمنديل بشويه ديال السميده، لان العجينه كيف ما قلت لكم لزجه وممكن تلصق في القماش او في القطعه ديال الثوب. من بعد ما قرصت هاد الخبيزات كاملين نغطيهم بواحد القماش يكون شويه سخون، نخليهم يخمروا تقريبا واحد نصف ساعه وعلى حسب الحراره ديال المطبخ. ممكن تخليهم حتى لساعه كامله إلا كان البرد بزاف. هنايا سخنت جوج مقالي، وحده مقلة ثقيلة ووحده مقلة خفيفة ديال الطفال. غندهنهم بشوية ديال الزيت، تقريبا نقطة ديال الزيت، غير باش كنحيد أي حاجة كتكون باقا لاصقة في أو شي سواد ولا شي حاجة في المقلة. وأيضا هذا كيمنع من الخبز ما يلصقش في المقلة. بالنسبة للناس اللي قالوا لي عطاوني اقتراحات على طريقة تحضير الحرشة في الفيديو ديال البارح، شكرا بزاف. انا الحرشة دائما كنعملها بالطريقة اللي عملتها البارح، وكتجيني زوينة بزاف في المذاق ديالها. واخا البارح تحرقات شوية لان المقلة كانت جديدة، ولكن انا عادة الحرشة كتجيني زوينة بزاف يعني. وطبعا الطريقة اللي قلتوا لي عليها غادي نحاول نجربها شي مرة، هي طريقة جديدة يعني كنقرصوا الحرشة فوق هذيك الكراسة او هذيك الدواره ديال العزف. هنايا كيف ما كتشوفوا طيبت هاد الخبيزات هادو ديال المقله، بقيت كنقلبهم حتى طابوا وتنفخوا، وهذا هو الشكل ديالهم. كيجيو زوينين بزاف وكيجيو رطبين، ما كيجيوش قاصحين واخا ما كيتنفخوش. هنايا غادي نوجد الكوتي، غنوجد واحد شويه ديال اتاي، وطبعا زيت الزيتون، الفرomاج، البيض، داكشي العادي. ومن بعد غنجمع الطابله، غنقضي المسائل
اللي عندي ديال الدار. بالنسبة للوجبة ديال العشاء غادي نوجد واحد الصينية ديال السمك في الفران، كتجي لذيذة بزاف، وهاد الطريقة هادي خصوصا كتعجب الأطفال لأن السمك اللي غادي نستعملو ما فيهش الشوك، يعني فيلي ديال السمك، وفعلا كيجي لذيذ بزاف. غير جربوا هاد الطريقة هادي على ضمانتي غتعجب وليداتكم. هنايا خديت واحد تقريبا القزبر المعدنوس تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار، غادي نطحنهم أو ممكن تقطعوهم بالمقص، تقطعوهم قطع صغيرة جدا، عفوا ماشي بالمقص بالموس، في واحد القدر هكذا أو واحد البول غنوضع القزبر المعدنوس كيف ما قلت لكم تقريبا 3 ديال المعالق كبار. هنايا غنحضر الشرمولة العادية، غنضيف شوية ديال الملحة، شوية ديال الكمون تقريبا نصف ملعقة صغيرة، غنضيف شوية ديال الخرقوم تقريبا ملعقة صغيرة، والتحميرة أو الفلفل الحلو المطحون الجاف تقريبا ملعقة كبيرة، وغنضيف أيضا شوية ديال الفلفل الحار ربع ملعقة صغيرة، وغنضيف زيت الزيتون لأن هذا السمك هذا غنطيبوه في الفران، فكنضيف تقريبا 3 المعالق كبار إلى 4 المعالق كبار، وعصير حامضة تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال عصير الحامض. ممكن تستعملوا الخل العادي أو ممكن تمزجوا ما بين الخل والحامض. غنخلط هاد الخليط هذا جيدا حتى تندمج العناصر مع بعضها البعض، نقبط القطع ديال الفيلي ديال السمك. انا استعملت هنا التلابيا، غندوزهم في هاد الشرموله هادي. هنايا تقريبا استعملت 4 ديال القطع، ومن بعد غنقبط واحد الحبة ديال الفلفل غنقطعها هكذا دوائر، وواحد الحبة ديال الطماطم حتى هي غنقطعها دوائر وغنحيد لها الزريعة ديالها. غنضيف الخليط ديال الشرموله وغنمزجهم مزيان بحيث ان الفلفله ومطيشه حتى هما يتبلوا بهذيك التوابل والقزبر المعدنوس. انا نسيت ما ضفت الثومه لهذا الخليط ديال الشرموله، ولكن نتوما ضيفوها الا بغيتو، في الحقيقه جات لذيذه. ونعد دابا تفكرت بانني ما ضفتش الثومه، يعني اللي ما كتعجبوش الثومه ماشي ضروريه في هذه الوصفه هذه، هي في الحوت دائما كنعملها، غير دابا نسيت، ولكن المذاق جا لذيذ بزاف، يعني ما حسيتش بالفرق حتى لدابا عاد تفكرت. غنوضع هاد السمك هذا في واحد الصينيه اللي دهنتها بشويه ديال زيت الزيتون او الزيت العادي. هنا عندي 4 ديال الحبات ديال البطاطس طيبتهم، يعني هادو مسلوقين ماشي نصف سلقه، انا سلقتهم مزيان لاني غنشعل الفران يكون مجهد، يعني مع هاد البطاطا الا كانت مسلوقه نصف سلقه ما غاديش تلقى الوقت باش طيب في الفران. والسر في هاد السمك هذا باش كيجي لذيذ والمرقه ديالو كتجي خضره، كنشعلوا الفران درجه الحراره تكون مرتفعه تقريبا 200، والبطاطا كيف ما قلت لكم مسلوقه، وكنضيف فوق منها السمك، وغنضيف في الجوانب الفلفل وايضا الطماطم. قلت لكم السر في هذا الطبق هذا هو ان الفران كيكون مجهد، وايضا ما كنضيفوش الماء بزاف، غنضيف تقريبا واحد ربع كاس صغير غير باش يلقى هذاك البطاطا فين باش ما تلصقش، يعني ما فيهش الماء وغادي يطيب بسرعه. السمك الفيلي دغيا كيطيب، هذاك الفلفل غادي يتحمر، غادي يتشوى عفوا، وايضا الطماطم راه دغيا كطيب. كيف ما كتشوفوا هنايا ضفت تقريبا ربع كاس ديال الماء لهذاك الخليط ديال الشرموله اللي بقى في البانيو، وضفته من الفوق غير في الجوانب. هنايا ضفت تقريبا نصف حامضة مقطعة شرائح الفوق، أو غنوضع هاد الصينية هذه في الفرن تقريبا نصف ساعة إلى 45 دقيقة. أيضا ضفت زدت له واحد القرن ديال الفلفل الحار. هنايا غنوجد جوج الأنواع ديال السلطات. السلطة الأولى هي
ديال الفلفل المشوي، شويت فلفلة خضراء وفلفلة حمراء فوق العافية وقشرتهم حيدت لهم البذور وهذوك الخيوط البيضاء، وقشرت حبة ديال الطماطم ونصف، وطبعا غنحتاجو الحامض للسلطة. بالنسبة للسلطة ديال الخضر الطازجة أو السلطة المغربية غنحتاج حبة ديال الفلفل، جوج حبات ديال الخيار الصغار، واحد القطعة ديال البصل، وحبة ونصف ديال الطماطم. بالنسبة للسلطة المغربية كان ضروري نقطعوها قطع صغيرة جدًا، هنايا كيف ما كتشوفوا قطعت الفلفلة قطع صغيرة جدًا، طبعًا كنحيدوا لها البذور وكنحيدوا لها هاديك الخيوط البيضاء اللي كيكونوا لداخل. الخيار إلا كان الخيار كبير ضروري ما نحيدوا له هذاك الزريعة اللي كتكون في الوسط باش ما تجيناش السلطة ميّهة يعني فيها الماء بزاف. هنايا قطعت كلشي قطع صغيرة جدًا، وأيضًا غنحتاجو شوية ديال الزيتون الأسود ممكن تستغناو عليه إلا ما كيعجبكمش، حيدت له طبعًا العظم وقطعته حتى هو قطع صغيرة جدًا. بالنسبة للسلطة المشوية نفس الشيء غنقطعو الفلفل قطع صغيرة، هنايا كيف ما قلت لكم عندي حبة ديال الفلفل الأخضر وحبة ديال الفلفل الأحمر، وأيضًا حبة ونصف ديال الطماطم غنعصر فوق منها العصير ديال حامضة، عفوًا نصف حامضة يعني تقريبًا معلقة كبيرة ونصف. غنعمل نفس الشيء بالنسبة للسلطة المغربية، هاد السلطة هادي كتبغي الحامض كتر من الأولى، فغنزيد شوية تقريبًا 2 معالق كبار، وغنتبلو طبعًا الفلفل الأسود وشوية ديال الملحة، وغنضيف زيت الزيتون وغنخلط مزيان. مطيشة كنحيدو لها الزريعة وكنحاولوا نصفيوها من الماء لأن مبغيناش هاد السلطة هادي تجي ميّهة بزاف، لأن مطيشة كنعرفوا فيها الماء بزاف. وغنفرّق هاد السلطات على حسب الأشخاص اللي كاينين العشا، اللي حنا هاد المرة غنتعشاو ب3 بينا. كاين كاينة أنا طبعًا والزوج ديالي وجوزتي حتى هي غتعشى معانا اليومة، فقسمت هاد السلطات هادو في هاد الطبيصلات اللي كنت جبتهم معايا من المغرب كيف ما قلت لكم هادي عجبوني لأن كيف ما كتشوفوا هنايا ممكن تعطيو كل واحد حقّه ديال السلطة بلا ما يتخلطوا. هذا هي الصينية ديال السمك خرجت من الفران، فعلًا كتجي لذيذة بزاف، اللي عنده الأطفال ما كياكلوش الحوت جربوا هاد الطريقة هادي فعلًا. لأنني أنا عاقلة من كنت صغيرة ما كانش كيعجبني الحوت تمامًا، والسبب كان هو أن هاد فيه الشوك، فكنت كنشوف الشوك صافي ما كيعجبنيش الحوت. هاد الطريقة هادي غتعجب وليداتكم وممكن ياكلوه هُما مباشرة، يعني ما تخافوش عليهم من الشوك ديال الحوت. وهذا هو العشاء ديالنا الحمد لله. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه، كنقول لكم بالصحة والراحة وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.